ما تجيش تخطبني، ما تجيش. نجي نخطبك، ça y est، هي ولداك موجدو رسالة. شوف، déjà le fait اللي ما شرطتوش عليا c'est طيحتو بيا، وزيد دروك مواها ما تعيش معانا. انا la condition تاعي طاطا تعيش معانا. شيخ، اسمك راك تعمل؟ عليك الاولى جداد ديك جيعان. هادي روح تريح، روح تريح، راك عيانه. كي زوجتك كنت كي الفرد 130 كيلو، دروك بقى فيك غير الودنين. كنت حاسبه هكذا، والله ما نحط في هذيك السومه. عصوصة اليدين، كان عيني في الماكله، كان عبيت وحده مساميره تيفي، وهذوك اليدين اللي راك تهضر عليهم ما شي تشقى. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. ال bébé يا ديالي، هيا نوض، هذا هو الوقت باش تنوض تخدم. حبست الخدمة باش نعاونك في الشقة تاع الدار. اسمع، هكذا راك تطيح بيا، اسمع، انا ماشي راجل تاع دار. يا درا chéri، جاني شباب ال pull. لا، جاك طويل، شوف حاجة شوية قصيرة. Qu'est-ce que t'as chéri؟ اسمع، عندك غيزلان. الجمل يجري مورايا وعضني في الظهر. نوض نوض، شو ندخل نرقد له، نوض. اي ما تنوضنيش حتى نشكي به في المنام. Chéri، راه كاينه وحده راه مهبلتني ب les appels، راه تعيط لي هبلتني. بن عمي ما يعرفوا اللي مزوج، ما يعرفوا حتى واحد، كثروا والله لا كثروا. ها déjà راه تعيط ها. Qu'est-ce que t'as nounours؟ ماماك ça fait 2 jours ما جات عندنا. Déjà الخطرة التالية قعدت عندنا غير 20 jours، d'habitude كانت تقعد 6 شهور. علاش ما جاش الراجل يولد؟ علاش؟ شكون راه باغي يجيب الدراري في هذه الدنيا؟ C'est plus l'amour، انا سبابها. وصا يا ولدي، بركة ما تبكي، خلي امك تريح. راه جيعان، خاصو يرضع. شكون راه باغي يرضع في هذه الدنيا؟ صاي عطيتو الحليب تاع 2005. Chéri، ما نطولش، 5 minutes ونجي. Y a pas de souci، نوض. ما طولتش عليك nounours؟ Pas du tout، au contraire، كان زدت قعدت. ايوا كان غير جا هاد le rêve réalité.